المغاربة واحد الموقع اللي بهدل المغاربه، شوه المغاربه، كيشهر المغاربه، كيضرب في القيم ديال المغاربه. وحنا كحركه شعبية اليوم كنحاربوه لانه دائما كان كيهدد المغاربة بالفضيحه وبالتشهير. حنا اليوم هذا المنبر غادي نحاربوه حتى ما يبقاش. وانا جاي في الطريق حيت هما ما بقى عندهم شغل دابا، حاضرين لنا غير الحركة الشعبيه. ولكن كنقول لهم شوف، راه غير يكون عندكم النفس، راه غير يكون عندكم النفس، راه غير يكون النفس. اشنو كتب هذا الموقع التافه التافه اللي خصو ما يبقاش؟ علاش؟ لان المغرب ديال غدا ما كاينش موقع التافه بحال هاد الناس اللي كلاو الفلوس ديال دفع الضرائب باش يفتحوا المغاربة وباش يشهروا بهم وباش يضربوا القيم ديالهم. ما غنتفقوش على هادشي وما غنخليوش يستمر باش ما كان. جا قريت قال بان الحركة الشعبية تنهار في عهد اوزبيل، والحضور ديالكم احسن رد، احسن رد على هذا الموقع، احسن رد، أحسن رد. ماشي فقط الحضور بل ايضا القلب والمحبة ديالكم والالتزام ديالكم. وهكا خصنا نكونوا دائما ملتزمين ومتحدين ضد الوسخ وضد العفن وضد الرداءه وضد التفاهه. الا بغيتوا نقضيو عليهم هكا خصنا نكونوا. ما بغيتش الفرصة تفوتني، ما بغيتش الفرصة تفوتني.